دلوقتي صور جديدة بتظهر لطيارة إنذار مبكر صينية جديدة، والكلام كله طالع إن دي الطيارة هي الكي جي 3000 اللي هي طيارة أساسا مصممة كطيارات إنذار مبكر لطيارات الشبحية مخصوص، ودي مبنية على طيارات الواي 20 بي الصينية، ودي مصممة عشان تكشف الأهداف التقليدية زي الطيارات العادية بمدى 600 ل 1000 كيلو، ولكن عشان الطيارات الشبحية بيصل إن هي ترصدها من على بعد 360 كيلو، والطيارة فيها ابتكارات جديدة منها إن أجزاء كتيرة من رادار في جسم الطيارة نفسها، وكده الصين بقى عندها كمية انواع من الطيارات الانذار المبكر اكبر بكتير مما اي حد كان يتخيل ان ممكن يكون عندها في وقت زي التسعينات.